وهاي وردة فاقت على الدكتور. شوف شوف شو هاي الإبرة ليك اللي بده يعملك فيها وز هون. Die Uhrzeit? Um welche Uhrzeit? شو ولد؟ وين رايح؟ دكتور الأسنان. دكتور الأسنان؟ ليش؟ فرجيني أسنانك. ليش رايح على دكتور الأسنان؟ لأنه ما بفرش أسنانه منيح. مو تفرش أسنانك؟ ايه. مو اشترينا هذيك اليوم فرشاي مشان تفرش أسنانك فيها؟ هذا اللي ما بفرش أسنانه هيك بيطلع له سوسة، مو؟ وبتصير السوسة شو تاكل له بسنه، بصير يجعه. هلا شو بدي يعمل لك دكتور الأسنان؟ بدي يحط لك هاي الوز. رح يزيل السن تاني. وراح يطلع لك سن تاني، يشيل لك سنك هذا ويحط لك سن تاني بداله. ايه رح يحط لي. هلا بده يحفر لك اياه لسنك هيك. خايف انت ولا شو؟ مو خايف. مو خايف. هلا بنشوف، هلا جوا لنشوف، بس يعمل هاي الوز هيك. مو؟ ما بحب هذيك الوز. لكان شلون مفكر انت اللي ما بفرش اسنانه وباكل سكر؟ مو لازم ما تاكل سكر انت؟ امبارح اكلنا بالليل. لازم ما تاكل سكر، تطلع السوسه. السوسه على شو بتهجم؟ شو بتحب السوسه تاكل؟ اسناني. سكر السوسه. هلا بنشوف، هلا بعد ما تفوت على الدكتور الاسنان بتطلع بتقول رح تاكل سكر ولا ما رح تاكل. هلا بنشوف. يلا جاهز؟ ايه. يلا قربت قربت. هلا الوز شو؟ يدقك ابره كمان؟ لا. ما في ابره، لا ما في ابره. هلا بنشوف. مو؟ هاي دكتور الاسنان. تعال وين رايح؟ وين هربان؟ وين هربان؟ وين هربان؟ وين؟ تعال هون بالاسانسير، تعال اكبس الزر. يا عيني فوت. أنا رقم اثنين. واحد. هون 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 هياته. تعال، لا هذا دكتور تاني. تعال لهون، من الجرس. يلا هذا الجرس، يلا افتح. لما يكون مسكر. حطه يلا. حطه هون. هون. واحدة هون، الثانية هنا بالإيد الثانية. ها هيك. عندي على ايه؟ عادي يلا فوت. Die Uhrzeit? Um welche Uhrzeit? هلا الولد الشاطر اللي ما عنده سوسة بيعطوه مثل هاي، أو بتنقي غرض من هدول. أنت عندك سوسة؟ شيل سنك كله سوسة. وهاي وردة فاقت على الدكتور. شوف شوف شو هاي الإبرة ليك اللي بده يعمل لك فيها وز هون. وين سنك؟ هلا وز ومي. هلا بتقول له سني عم بيجعني. وفوق في ضوء وحاطين له تلفزيون افلام كرتون. حتى هون في تلفزيون. ها؟ أنا سن عم بيجعك انت؟ هذا اللي فيه سوسة هون. هلا قول له ايه؟ يا سلام، شوفوا هاي الرسمات الحلوة. شفتها يا حياة حاطينها. أنا هلا بقعد هون وبتفرج على ورد. يا سلام، شوف هذا النورس اللي هناك، شوف ما أكبره على الحيط. شو وردة؟ بيعملوا لك صورة هلا. هلا ورد يعملوا له الصورة. وجعتك لما عملت لك؟ نورس. إيه. واحد هون وواحد. وجعتك بهذا الفرد تبع الهواء؟ لما حطيت لك فرد الهواء وجعتك؟ لكن هذا السنة اللي تحت. ايه قول لها، بس توجعك بصير لازم تقول لها مشان تعرف وين تدور هي. هلا بدي يعملوا لك صورة ويشوف السوسة، شلون بدي يشوف السوسة جوا بقلب السن؟ وين رايح؟ لا أهرب. تهرب؟ ما في تهرب هون، مسكرين كلن. بابا ليه احنا بنضلنا بالبوت؟ عادي بابا، عاد تاكل سكر شغلات مو طيبة. شو ايه؟ بدك تيجي لهون مرة تانية انت شكلك. لكن ما عاد تقول سني عم بيجعني. لازم يفرشي اسنانه بس ما ياكل سكر شوكولاتة ونوتيلا عشان سنه ما يسوس. بعد شوف هناك الإبرة، شفتها؟ هناك كثير طويلة. ايه ليه فيها شيء أحمر؟ هاي مشان يغز هيك. بز. شو؟ خلصت؟ عملوا لك صورة؟ كيف عملتها؟ حطيت هون شقفة وقالوا لك اكبس، كبسوا الزر. هلا بتيجي الصورة هون بشوفوها. بالجهتين، هون وهون. بالجهتين مشان يشوفوا اسنانك، السوسة جوا، جوا السن يشوفوها. الله يسلمك. عارفين شو نقيت؟ شوفوا شو نقى ولد. الله عايزة. شو ورد؟ هلا طلعنا من الدكتور. ورد شو قالوا لك راح يسووا لك؟ عم يسووا له عملية مشان يسووا له 4 أسنان صفر. يسووا له 4 أسنان لورد. قاعد يسووا له 4 أسنان ويحطوا له الغاز المضحك. الغاز اللي بيضحك مشان ما يحس هون يتخدر. 4 أسنان مسوسين. هلا ما عاد في شوكولاتة ونوتيلا. ليه؟ خلص لحتى يسووا لك أسنانك، يحطوا لك بعدين زي هيك التاج فوق أسنانك. لكن شو؟ مسوسين كلن. ممنوع. حلو ممنوع على السكر. هاي ورد خلص من دكتور الأسنان، وهلا نروح على البيت ونستنى الموعد مشان يحطوا لك الغاز المضحك اللي بضحك مخدر. الموعد اليوم؟ لا بعد شهر قالوا لي. okay؟ يعني بعد شهر ما فيني آكل ولا من هون لشهر ما فيك تاكل شوكولاتة خلص. شو رأيك؟ اطلع على السيارة، اطلع. شو بتقول للناس اللي بياكلوا سكر؟ ياكلوا سكر كمان ولا خلص يوقفوا مشان السن ما يصير يجعن؟ إيه إيه. لازم الواحد ما ياكل سكر من شان ما يسوسوا اسنانه. مزبوط؟ وما يعملوا له عملية ويحطوا له غاز مشان يحفروا له 4 أسنان مسوسين. عادي عادي. ايه عادي يحفروا لي. يحفروا لي. شهر ما فيك تاكل هلا سكر عشان السوسة ما تاكل سكر وتكبر. عجبك الفيديو؟ لا تنسى تحط like وما تنسوا تحطوا like، share، subscribe، واستنوا الفيديو لما نسوي ورد يسووا له العملية ويحطوا له غاز بضحك. وفعلوا الجرس. و bye. bye.